أستاذ، هناك من يتساءل عن الصحراء المغربية قبل سنة 1975. هذا سؤال ديال القرودة اللي حدانا، هما عارفين الجواب اللي كاين. اشنو هو؟ شكون اللي كان في جيش التحرير في 57 وفي 56؟ شكون؟ واش كان شكون اللي جرى على الفرنسيين وعلى الصبليون؟ المغاربة ما تيعرفوش. هذا كيجي هذا السؤال دابا ديال العنتريه ديال الخوه ديال الجزائريين، تيقول فين كنتو قبل 75؟ نجاوبك انا مسالة بسيطة. معركة ديال الطريق، معركة ديال بوجدور، معركة الداخلة، معركة العيون، معركة السماره، معركة الجيرة الاولى والثانية، معركة البلايه، معركة تافودارت، معركة تيجيكجا، معارك. ما كنا كندابزو مع القروده، راه مع الصبليون، وراه حنا جرينا على الصبليون. سمعني، في عام 1957 من الصحراء جرينا عليهم، جرينا على الصبليون، هرب. شكون اللي غادي يعاون باش يدخل؟ فرنسا. خافت المغاربة يسترجعوا بلاد شنقيط، يعني موريتانيا اللي خداو لينا بلوكات. جات l'opération ديال ايكوفيون في عام 1958، شكون اللي مات فيها؟ القروده، الجنون، الشبح، مغاربة. مغاربة، شهداء مغاربة. مغاربة. وتيقول لك فين كنتو في 75؟ انا دابا تنقول ليه في 57 58. نزيدك، ملي خدينا الاستقلال، هذا هو السؤال، وقتاش؟ 1956. 56. ها شكون اللي جا من الصحراء عند محمد الخامس؟ هذا هو السؤال. جماعة ديال الرقيبات، واللي خطير جاو رقيبات القواسم من تيندوف في 56، على ان اخر قاضي مغربي كان كيحكم باسم صاحب الجلاله مغربي، العلوي الهاشمي في تيندوف. الاحكام مغربية والتنبر مغربي، والعمله في تجارة القوافل بالريال المغربي الحساني. ملي جاو هنايا، جاو رقيبات الشرفاء ديال القواسم وديال الساحل، جاو الشرفاء المجاهدين الابطال ديال اولاد الدليم. منين جاو؟ من العرقوب، من الداخلة، من الزوق، من تيشلا، من اوسرد. هادشي فين كاين هادشي؟ ماشي كوكب اخر. جاو من هنا، جاو من الشرفاء ولاد بوسبع، ولاد تيدرارين، زوافيض، ازرقيين، فلاله، ايت الحسن، ماء العينين. شكون اللي مزعمهم القافلة؟ الشيخ محمد الاغضف. شكون هو محمد الاغضف؟ هو الابن ديال ماء العينين. شكون هو ماء العينين؟ هو اللي خدا الظهير ديال التورية من عند مولاي الحسن الاول. عباد الله، هذا هادشي راه لا يجادل الا هالك، بالوثائق لا يجادل فيها الا منافق او مخادع. زيد 1953 باش ننهي لك هذه المسالة. في كنا ملي تنفى محمد الخامس اش داروا الصحراوه؟ وهما خاضعين لمن؟ الاستعمار الاسباني ماشي الفرنسي. اش داروا الصحراوه؟ هادشي باش يعرفوا المغاربة الحقائق التاريخية. تخيل معايا عامين تا بنت ما تزوجت في الصحراء، ممنوع، حزنا على الملك ديالنا. تا اختنا ما كاينه، تا مرا ما ولدات عامين. وهادشي رجعوا الاحصائيات ورجعوا للدفاتر ديال الحالة المدنية. الناس بوحدهم داروا اجتماع وداروا جلسات. اشنو هي؟ ما يمكنش نفرحوا وسيدنا في المنفى. في المنفى. عامين تيصليو الصلاة مقصرة، عامين ديال 54 و 55 ما ذبحوش الحولي ديال العيد الكبير، عامين هما لابسين الملحفه والدراعيه بالكحل، تعبير على الحزن. عامين هما رافضين يعطيو الضريبة للصبليون، حتى ولا فرانكو تيقول لهم عباد الله راه ماشي انا اللي نفيت محمد الخامس، راه فرنسا سيروا لا، تيقول لهم لا، الكفر ملة واحدة نتوما. وخرجوا الناس كيغوتوا فين؟ في بئر انزاران، في السماره، في العرقوب، في طنطان، في طرفايه، في بوجدور، في تندوف. في تخيل معايا في تندوف ناس هازين التصاور ديال محمد الخامس. ونزيد باش نختم هذه القضية، ملي تنفى محمد الخامس رسالة ديال بعض العلماء الشرفاء الجزائريين. انا من تنقول القروده على الجزائريين ماشي كلشي، كان نقول الجهاز اللي حاكم، ما الشعب عارف هو القيمة ديالنا وعارف المحبة التي يكنها المغاربة الجزائريين. والغالب الجزائريين تعاطفوا مع محمد الخامس. كاينه رسالة ديال محمد المدني الفقيه محمد المدني، اثبت انك على الحق، اثبت انك على الحق والله غادي ينصرك على الاعداء. وما تخلاش على البيعة، لان في عنقك بيعه ربانية. هادو الجزائريين الاقحاح. ياك هادو اللي اعلنوا على العصيان ضد فرنسا ورفضوا وقالوا ان بيعه بن عرفه ليست بشرعيه، نحن مع بيعه محمد الخامس. رجع لهذا الشيء، راه مكتوب محمد بالمدني. الجزائريين ما تيبغوش يقرروا ولادهم هذه المسائل. يعني كنقول الجزائريين، كنقول على النظام. البعض واخا.